المثال التاني اللي معانا من ضمن الحملات الدعائيه القويه، مثلا مثال زي جهينه. جهينه الطبيعي بتاعها ان هي كانت بتقول احنا بنشجع الامهات. فكره تشجيع الامهات هي حاجه برضو بتدخل جوه كل بيت، ان احنا اولا فاهمين الحاله النفسيه اللي الام بتمر بيها مع اولادها في موضوع الاكل والشرب، خاصه الاكل والشرب الصحي. فهم بيقولوا للام احنا فاهمينك، ده من ناحيه. من ناحيه تانية احنا بنقدم خدمه انت عايزاها، لان احنا بنقدم عصير او البان صحيه. كمان احنا بنعمل ايه؟ احنا بنساعد الام، فاحنا كمان بنعمل حاجه محببه للاطفال، طعمها حلو للاطفال، فاحنا واقفين معاكي وفي ظهرك وبنوصل للاطفال بشكل كويس. ده اللي بيعملوه. بس زودوا كمان في الحمله الدعائيه دي ان هم قالوا طبيعي نشجع الامهات وغير الامهات، لان لقوا ان الاعلانات كلها لما بتروح ناحيه الامهات فنوع الشراء ممكن يبقى من ناحيه حاجه معينه بس، ناحيه الام والابناء. طب احنا لو ما عايزين نوسع الشريحه الجغرافيه بتاعتنا او شريحه الجماهير او الجمهور اللي موجود عندنا، فبداوا ان هم يدخلوا حد بتاع كمال اجسام، يدخلوا حد بصيغه اب، يدخلوا حد بصيغه حد مشهور، يدخلوا حد بصيغه شغال في البيزنس، يدخلوا حد طالب، يدخلوا ناس مختلفه من شرائح مختلفه. فاحنا بنشجع الامهات وبنشجع كمان غير الامهات. وطبعا استعانوا بوجوه مألوفه ووجوه محببه لينا من كل المشاهير وكل الممثلين وكل الفنانين اللي هم عرضوا. كل ده برضو بيعمل عندك ايه؟ استخدام لتكتيكات نفسيه عشان يدخلك بحواسك كلها وسط الاعلان، ويحسسك ان هو في ظهرك، ويحسسك ان هو بيدعمك، سواء كنت ام او سواء كنت ابن او سواء كنت اي حد من الشريحه المستهدفه بالنسبه لهم. طبيعي نشجع الامهات وغير الامهات. فده كان مثال على موضوع الحملات الدعائيه اللي بتستخدم تكتيكات التسويق النفسي.